اللهم بارك الاخوان. الصيف هذه والصيف. شوف شوف وقفتني. اللهم بارك الاخوان. عمركم شفتوا قويميله ديال الروطان؟ هي هذه جميلة الروطان. واحد ال plan ما كناش دايرينه في الحسبان. فنان اه فنان اخي. السلام عليكم اخوان المشاهدين، خويا عبد الرحيم. الاخوان اليوم ان شاء الله كنتواجدوا بقلب البرية ان شاء الله تعالى. غادي نديروا واحد الطويجين ديال الروطان، غادي ان شاء الله نشاركوه معكم بدون مقدمات. الاخوان ما نطولش عليكم، ان شاء الله تعالى غنوصلوا للمكان ديالنا، غادي نشاركوه معكم وموعدنا المكان ديالنا ان شاء الله تعالى. اخوان وديروا abonner. اخوان هذا هو المكان اللي غنجلسوا فيه ان شاء الله تعالى، هذا هو الكانون ديالنا. دابا ان شاء الله غادي نمشي انا وخويا عبد الرحيم، غادي نمشيو ان شاء الله نجيبوا الحطب باش غادي نطيبو وغنقادوا الجلسة ديالنا هنايا ان شاء الله تعالى، وغادي نبارطاجيو معكم ان شاء الله la recette ديال الطويجين ديالنا. هادشي هو الاخوان، عرفتي المكان ولا رائع والله القسم الى روعه الاخوان. اخوان دابا ان شاء الله غادي نمشيو نحطبوا باش نطيبوا ونبارطاجيو معكم la recette. خويا عبد الرحيم توكلنا على الله، على بركة الله. هيا هيا. شو اخوان من بعد امطار الخير اللهم بارك، شو هاد الاجواء كيفاش دايرة هنايا تبارك الله، داك الشيء الله يبارك الاخوان، قضية زيانت اللهم بارك الاخوان. اخوان ناخذ حطيبات من هنايا. انا الاخوان انا الاخوان الله الاخوان الله يجعل البركة، الله يجعل البركة. ناخذ هاد الحطيبات هادو ونمشيو للمكان ديالنا. اخوان الحطيبات ديالنا هما دابا ان شاء الله تعالى غنصليو العصر انا وخويا عبد الرحيم ونبارطاجيو معكم ان شاء الله الطويجين ديالنا باش نحطوه يطيب. اخوان كما كتشوفوا معايا هذا هو الروطال ديالنا، ها هي مغسوله ناضيه كما كتشوفوا الاخوان. حيدنا لها الجلدة ديالها اللي كتكون هنايا، الراس ديالها هو تا هو نطويناه خويناه من الامعاء والمعده ديالها وداك الشيء. دابا اول حاجة غادي نديروها الاخوان، غادي نشدوا الماء وغادي نديروه في هاد الكاسرونه حتى يغلي مزيان، وغادي نحطوه فوق العافية يغلي مزيان، ومن بعد غادي نزيدو الحامض وورقة سيدنا موسى وشوية د الملحة، وغادي نضيفوا الروطاله ديالنا تسلق لمدة ديال واحد ربع ساعة حتى 20 دقيقة، وديك الساعة غنكملوا الوصفة ديالنا. دابا اول حاجة غنديروا الماء ديالنا، نعمروا الكاسرونه. غنحطوها فوق العافية، ملي تبدا تغلى غادي نضيفوا المكونات ونضيفوا معاهم ان شاء الله الروطاله ديالنا باش نكملوا الوصفة ان شاء الله باذن الله. هانتوما الاخوان غنحطوها هنا، ندفعوا الجميرات، نخليو الماء يغلى صافي، ونضيفوا عليه ورقة سيدنا موسى وشوية ديال الحامض وشوية ديال الملحة. هادشي سخونة العافية يا وليد. شتي الاخوان الحرارة، حرارة العافية خطيرة. اخوان نعمروا الدكة الاخوان، كلشي على الدكة ومع الاجواء هنايا يا سلام الاخوان. الدكة ما كاينش، الدكة ما كاين حتى حاجة. والرئيس عبد الرحيم تا هو اللهم بارك. الله يحفظك. تحياتي لك اخي عبد الرحيم. الله يحفظك. و dédicace للدراري سفيان، يوسف، ايوب، اخويا سعد، تحياتي لكم. ونسيتي مراد، تا هو dédicace لمراد. الرئيس مراد. اه. dédicace الرئيس مراد تا هو. وخالد، الرئيس خالد والرئيس عبد المولى، تحية واللي ليهم. نسينا يسمح لينا، الرئيس عبد الرحيم راه معايا على الخط. اللهم هو بارك. ضروري باش كلشي يبقى على خاطر. وتحية لاي واحد مغربي كيتفرج فينا، تحية ليه من هذا المنبر هذا. راك ناضي. المهم الاخوان، دابا غادي نخليوها تغلي، ومن بعد ان شاء الله غادي نضيفوا المكونات ونضيفوا الروطال ديالنا، ومن يتسلق غادي نكملوا ان شاء الله تعالى الوصفة ديالنا. اخوان، الماء ديالنا هو بدا كيغلي، دابا غادي نضيفوا الحامض وورقة سيدنا موسى والملحه ونضيفوا عليه الروطال ديالنا كما كتشوفوا الاخوان. غادي نقسموها على 4. الملحة غير رويز ديال الصباع ديالك وروح بحال هكا، فهمتي؟ شي صافي هكا. ورقة سيدنا موسى حتى هي كتبقى الاختيار ديالكم شحال ما بغيتو ديروا، حتى هي كنضيفوها في الماء باش كتنسم لينا الماء. ومن بعد الاخوان كما كتشوفوا الاخوان كنضيفوا الروطاله ديالنا، اللهم بارك. شوف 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 شو الاخوان كتكمش مع طيب مع طيب كتكمش. اخوان من بعد ربع ساعة ان شاء الله تعالى غادي نرجعوا نتفقدوها، الا كان خصها واحد شوية غنزيدو نكملوا ليها 20 دقيقة، ومن بعد غادي نقادوها في الكراده ديالنا ونقطعوها طريفات صغيورين، وغادي نبارطاجيو معكم كيفاش كتنصب في الطاجين ان شاء الله. نتوما الاخوان الرئيس عبد الرحيم كيصاوب لينا الطريقة البدائية باش غادي يدير لنا البريريت ديالنا، اللهم بارك. الاخ عبد الرحيم راك ناضي كناضي اخي عبد الرحيم، الله يبارك. البريريت ديالنا باش غادي نصاوبوه بالطريقة هذه. الله يبارك، سخون هادشي. حرارة اخي عبد الرحيم. الروطال ديالنا كيما كتشوفوا الاخوان، اللهم بارك. انتم الاخوان اللهم بارك. انا السي عبد الرحيم، السي عبد الرحيم اللهم بارك. جبنا البراد ديالنا دابا يا اخي عبد الرحيم، كب لي يا اخي عبد الرحيم، كب كب، اللهم بارك. شد لي عبد الرحيم بارتيه بارتيه. فنان فنان اخي عبد الرحيم، شوف فنان اخي عبد الرحيم، شو الله يبارك. شوف ناضي كناضي، ناضي كناضي. هذا هو غيبان لك هو. انت اخي عبد الرحيم، اللهم بارك. الاخوان اخطبوط، ها هي الروطاله ديالنا كطيب، طلقات الحموريه ديالها، شتيها طلقات الحموريه ديالها، اللهم بارك. والبريريت ديالنا هو الرئيس عبد الرحيم والبريه، الله يبارك. الاخوان اجواء يا سلام. فاضت. اخوان سال لينا الماء، وخويا عبد الرحيم دا البيدو ومشى لواحد العوينة كاينه الفوق غيعمر منها الماء وغادي يرجع باش نكملوا ان شاء الله الوصفة ديالنا. سال لينا الماء وما لقيناش باش نغسلوا. الخضرة باش غادي نطيبو. قالنا واحد شوية هو اللي درنا به اتاي ودرنا به الاخر. دابا ان شاء الله تعالى مشى باش يعمر البيدو باش نكملوا الطياب ديالنا. سال لنا الماء الاخوان، اللهم بارك الاخوان، داكشي جاي يا سلام. الرئيس عبد الرحيم جاي راه، ها انتم الاخوان، ها هو مع شنو جايب معاه، غيقربوا نشوفوا شنو جايب معاه. هاز الماء وهاز شي حاجة اخرى. الرئيس عبد الرحيم كنشوف ملي كنقول شنو هاز معاك. ساعة هز معاك باش دير معاهم الطويجين. دخل اخي عبد الرحيم انا نعاونك، راه مد ليا. اخي ما تعطلتيش، الله يشد غير جيتي بالله، سرع شي يا صاحبي. تبارك الله عليك اخي، راك ناضي ناضي كناضي. عبد الرحيم عندك واحد ال ring، دخل الحلبة بعدا عاد عارف شنو. دخل عندك مقابله دابا اخي عبد الرحيم، دخل توكل على الله عندك. دخل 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 زيد اخي عبد الرحيم، راه البراد طاب، عندك combat مع البراد. هادي راه combat سي عبد الرحيم، ها هو راه طاب. المهم انت راه عارفك انا عزيز عليك تصاوب براد ديالك لراسك، ها هو منك ليها اخويا. اخوان الروطاله ديالنا هي واجدة، عطيناها ديال سلقناها في الماء تقريبا واحد ربع ساعة بحال هكاك باش سلقناها. دابا ان شاء الله تعالى الاخوان غنقردوها طريفات صغيورين ونديروها في الطاجين ان شاء الله. اللهم بارك الاخوان. شو les ventouses ديال الروطال، اللهم بارك الاخوان. سي عبد الرحيم تبارك الله عليك، فين وصلتي مع الدكة؟ انا هنا غنديرو العين التخليطه. خدام الاخوان خدام. اخوان وقع لنا واحد ال plan ما كناش دايرينه في الحسبان. كما كتشوفوا الاخوان ها انتم الطاجين تهرس لينا من هنا، يلا حطيناه في الجمر هو يتهرس لينا من هاد ال partie هادي. شوفها ها انتم الاخوان تهرس لينا. دابا غادي نضطروا باش نطيبوا في واحد الكاسرونه، ما عندنا ما نديرو. المهم هو اننا خصنا نكملوا الطياب ديالنا، كنا باغيين نبارطاجيو معكم هنايا في هاد الطويجين. ودابا المشكل اللي كاين هو انه حنا بعاد على سميتو بواحد 4 كيلومتر، يعني ما عندناش transport، جينا على رجلينا، يعني خصنا نضربوا واحد 4 كيلومتر باش نوصلوا باش ناخذوا طاجين. donc ما عندناش الوقت اصلا العشية، يعني ما غاديش يدركنا الوقت. donc دابا غادي نديبانيو بهاد الكاسرونه هادي يا اخوان، غادي نكملوا فيها الطياب ديالنا، ما عندنا ما نديرو. غادي نخويوها دابا وغادي نبارطاجيو معكم la recette هنايا يا اخوان. ما عندنا ما نديرو، هذه هي البرية، ضروري غادي توقع لك شي حاجة في البرية، ما يمكنش، ضروري شي نهار غتنسى الخبز، تنسى شي حاجة. بحال قبيلة راه الخبز نسيتو في واحد البلاصة لهيها وفكرتنا فيه غير المطيشه ومشيت جبجو مع جيت جبدنا الطاجين باش نقلبوه لقيناه مشقوق من الوسط. ما عندنا ما نديرو الاخوان. اخوان صراحة والله اول مرة كيوقع لنا هذا ال plan هذا، تهرسنا الطاجين، ولكن ماشي مشكل، غادي نكملو هنايا في الكاسرونه. غنديرو زويته الاخوان. سبحان الله العظيم ما كناش معولين ابعاد على البرية بواحد، على التجمعات السكنية بواحد 4 كيلومتر، يعني ما عندكش كيفاش دير تمشي تجيب طاجين. donc دابا غادي نضطروا نكملوا هنايا الوصفة ديالنا في الكاسرونه، ما عندنا ما نديروها الاخوان. وهذه هي البرية، ضروري غتجي شي نهار البرية غادي يوقع لك شي مشكل بحال هكا، تنسى الخبز، تنسى بريكه، ابسط حاجة تقدر تنسى بريكه، تقدر تجي لهنايا توصل لهنايا وتفكر راسك بانك نسيتي شي بريكه ما جبتيهاش ولا نسيتي شي حاجة، عادي الاخوان. المهم هو الخرجه، هو تخرج للبريه واش عيش الحياة، هذا هو المهم. والله ما كناش دايرينها في ال plan ديالنا كاع، غيتهرس لينا طاجين صراحة. والله الاخوان ما كنا دايرينها في ال plan ديالنا، غادي يتهرس لنا الطاجين. من بعد البصله غنديرو في الصوص ديال الثومه. تخيلوا معايا الاخوان الروطال في كاسرونه. اخوان غنزيدو دابا نزيدو الروطال ديالنا. تخيلوا معايا الطاجين اللي كنا غنطيبو فيه ولينا كنحطو فيه. ولكن يعني يا اخوان هادو هما التحديات ديال البرية، ضروري خص يوقع لك شي plan في البرية باش تعرف راسك بري، خصك dépanner. ما عرفناش هذا الروطال كيفاش غيطلع. اخوان غنضيفو جوج مطيشات حتى هما غنضيفوهم على الروطال. ديما بقاش الروطال ولات جميلة. ولكن ما عندك ما دير، تحصل في البرية خصك dépanner راسك، ماشي تهرسنا الطاجين صافي ما غاديش نجلسو بالجوع. ديبانيو الاخوان. اخوان فلفله حمراء وفلفله خضراء حتى هي نضيفوها من ورا مطيشه. اخوان نحمس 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 نحمس. دابا غادي نزيدو العطريه الاخوان، غنديرو معلقه صغيرة ديال الابزار ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم ومعلقة صغيرة ديال سكينجبير ومعلقة صغيرة ديال التحميره. غنخلطوا كلشي الاخوان. واو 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 هادشي طيب. عبد الرحيم تيضحك عليا الاخوان. ولكن راه الحرارة صراحة اخوان، راه البرية راه كلها تحديات، راه خصك تكون تخرج للبريه خصك تواجه اي حاجة، تحديات الاخوان. اخوان تقريبا عينكم ميزانكم، شوية د الملحة صافي، ونحمس نحمس. اش اللي كتب الله شوية ونعاودو نرجعو نشوفو القضية كيفاش دايرة. ها انتم الاخوان الروطال في الكاسرونه، الروطال كيطيب في الكاسرونه. اللهم بارك الاخوان، الرويحه بعدا اللهم بارك، المذاق مازال ما عرفناش كيفاش داير. واه اخوان اخر حاجة هو الربيع، غادي نضيفوا الربيع ونخليوها تكمل الطياب ديالها ونتلاقاو في الطبق النهائي. باقي لنا اخر حاجة كنديروها هي الزيتون. عمركم شفتوا قويميله ديال الروطال؟ هي هذه جميلة الروطال. صافي بارك علينا من الربيع. نخليو دابا يكمل الطياب ديالو. اجي نوريكم واحد الحاجة. فين هو الطويجين؟ ها هو الاخوان. ها انتم الاخوان، كنا الطاجين غنديرو لكم بالروطال، كنا غنديروه هنا mais تهرس الاخوان. هانتوما donc دابا اضطرينا نديروها في الكاسرونه. المهم غادي نشاركوها معكم كيف ما جات، المهم هو المشاركة الاخوان. المهم الاخوان هذا هو الطبق النهائي ديالنا، هكا جا. اللهم بارك الاخوان كما كتشوفوا طويجين ديال الروطال جا، الله يبارك الاخوان. بسم الله اخوان، دابا وصلنا لمرحلة التذوق، غادي نذوقوا ونقول لكم كيفاش جات الطويجين ديالنا. الله يبارك، والله القسم يا اخواني جا زوين. ناضي تبارك الله. هي معتبر اخي، كتشك فيه اخي. عجل الاخوان. شنو غيوصل هاد طويجين تشقق لينا دابا، غير حطينا فيه، ما نقدروش نطيبو فيه حيت كيسيل لينا من هنا. طيبنا غير في كاسرونه، والله يبارك جات خطيره. واحد. والله القسم الاخوان ما توقعتهاش، والله ما توقعتها غادي تطلع بحال هكا. شوية الحار. يا سلام الاخوان، ها انتم زويتناش. يا اخي ما كنتش صاحبي، صاحبي تصدق. الله يبارك. والله القسم الا طلعت خطيرة الاخوان. جا زوين داكشي تاع يعطيك الصحة، جا زوين. جات ناضيه اخي عبد. ناضي يا اخي. شوية الحار مع مسي. حويضه. الله يبارك. مع مستي. صراحة ما كناش متوقعين الطاجين غيتهرس لينا، mais والله حتى جات خطيرة بالله. مكتابة. الاخوان، ها؟ مكتاب. مكتابه. لا ما- صراحة جات زوينة صراحه. الحار والحامض. يا سلام. ها انتم الاخوان، ها. حتى الحامض زوين. عطا اللمسة ديالها هو والزويتنات والحويره ديالها، وقسما جات خطيرة يا اخوان. فلفله حمراء. تبارك الله، حارة ديال بصح. كنديروا لها بحال هكا مع شوية الروطال. شوية الروطال. مع شوية الزويتنات، الله يبارك، بحال هكا. والزويتنات. ونديروا لها هكاك. هاديك السي عبد الرحيم، تبنن ليا مع راسك السي عبد الرحيم. ها انتم الاخوان، ها ها. شي واعر. كاينه المعنى الاخوان، والله الا كاينه المعنى صراحه. واخا تهرسنا الطاجين ولكن طلع داك الشيء يا سلام الاخوان. اخوان، كما كتشوفوا هذا هو الطبق النهائي ديالنا ديال اليوم. كنتمنى الفيديو ديالنا يكون نال الاعجاب ديالكم. ان شاء الله تعالى نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله باذن الله، وتحدي جديد. السلام عليكم ورحمة الله. حياكم الله. دابا المعقول. دابا على يا سي عبد الرحيم. دابا المعقول هو يخدم دابا ولا يخدم دابا. معقول. شي رائع اخي، رائع جدا.